قبر. شوف انت فين. يعني هادشي اللي كنشوفو مسألة خطيرة جدا. انت القبر بدون صحيح. أبا القبر ها هو كيف كتشوفوا، السيدة ها هي كتألم. شوف لاحوا عليه التراب، وشوف راه فين بسم الله. تبان لك الجثه، لاحوا عليها التراب. أنتم لا حول ولا قوة إلا بالله. مشهد يدمي له القلب، لأن ما يمكنش أن نشوف بحال هذه الأمور هذه ونخليها تكون تمر مرور الكرام. أنتم كيف كتشوفوا الإخوان، بغيناكم الله يرحم الوالدين تبارطاجيو معنا هذا الفيديو باش يوصل الناس المسؤولة وتدخل، باش تكون واحد القطيعة مع هذه الاعمال هذه. ها الجثة هي كيف كتشوفوا، ها هي اللي كتبان لكم الجثة في حاله يرثى لها. القبر راه هو فين محفور وباقي داخل، لاحوا عليها التراب. ما كانش مليوح التراب. انا غادي نخليكم السيدة تحكي لكم الوقائع والحيثيات ديال هذه الامور هذه اللي المهم حنا دابا نشوفوا القبر كيفاش داير. هانتوما كيف كتشوفوا، لا حول ولا قوة الا بالله، مشهد لا يمت للاعراف وللدين ديالنا. نظرك لا اشنو اللي يقدر يخلي هاد الناس هادو انهم هاد الناس ما تيخافوش الله. واش الناس صايمه والناس تعبد الله، هما هاد الاجرام عظيمة تشبع عندهم. يعني ربما هادشي عنده علاقة بامور يعني تاع السحر والشعوذه. هذاك الشيء. يعني انت كتناشدي المسؤولين باش انهم يجوا يشوفوا هذا المشكل هذا. انا دابا الا كيعاونوني الناس نبنيه، علاش بغينا نبنيو؟ نعرفوا علاش بغينا نبنيو. فعلا انا ما نقدرش نتحمل المسؤولية. واش ما عنديش حق انا ننزل نقلب. فعلا احنا هي من البعد هكا، انا تما ما نقدرش نوقف فيه. الا كانوا بصماتهم وكان شي جريمة دايرينها وشي شعوذه تما، اش دانا لها حنا نبنيو على شي حاجة ما عرفناش. انا كاع الناس غنبقى فيهم، ولكن غادي يتساعدوا معايا. انا غير ارملة، ما عندي ولاد، ما عندي اللي يوقف معايا الله. وهادشي اللي داروا ما يسمح ليهمش. مشيت للكوميسارية هادي، قال لك لا ماشي على حسابهم. توجهتي للنيابه العامة كيف رشدوك؟ باقي ما مشيت، ما عنديش باش نمشي للعون. قال لي خصك ديري العون، ما عنديش باش نمشي ندير العون. كلشي عرفتو، ما عنديش وما عندي حتى حد يوقف معايا. الله سبحانه وتعالى بقى فيا الحال هادشي اللي دارو. مريضه من ديك الساعة، ما باقي عقلت على راسي، ما بقيت حتى حاجة. ماشي حشومه عليهم، ماشي عند هاد السيد مسكين، خلاو الحرمة عريانه هكاك عظمو. علاش؟ يعني باقي الجثة كيف كتشوفوا مشاهدي ياس بريس تي في، انا الجثة كيف كتشوفوا راه هي مازالت تماك، راهي كتبان. الا كتبان لكم جزاكم الله خيرا. الجثة في حاله يرثى لها، مكرفصه، رامين عليها التراب. شكون اللي رمى على هذاك التراب؟ هذاك العساس، جيت نغوت. قال لي سيدي سيدي بحالك، علاش بغيت تغوتي دابا نلوحوا التراب ونسدوا هاد الثقبه. قلت ليه شكون اللي حلها لي بغا يسدها؟ فعلا لا غدا جيت لقيتو جاب البريك اللي هنايا، شتي القبر عندك مصور دايرين هذا الحجر هذا كان تم دارو هو تم، دروكا ردو لهنا. هنا راه ينزل بنادم ينعس، ينزل راه صافي. هادشي الثاني محلول ها هو. هادي خلاها، شتي هذا جاي هذاك البريك هضرك به هذاك جاب غير ردو زعما. وشكون اللي قال لك حيدو باش تردو؟ العساس فين هو العساس دروك لقيتيه؟ لا حول ولا قوة الا بالله. لا لقيتي شي عساس؟ لا صراحة في الدخلة ديال الباب ديال المقبرة ما لقيناش شي عساس اللي نقدروا. تحت قاعدة واحد المراة وهذاك الراجل كيصاب بالرخامات فقط. هذه رسالة للناس المسؤولة، الله يجزيكم بخير. كيف كتشوفوا الواقعة قدامكم، يعني كتكلم على راسها السيدة، يعني في حرقة كتكلم على الانتهاك الحرمة ديال الزوج ديالها، القبر اللي تحفر بدون يعني ربما هاد الناس هادو ما عندهمش شي حاجة اللي أنهم تخليهم ولو يفكروا ثانية وحدة على هاد العمل الإجرامي اللي قاموا به. الغرض ديالهم ما عرفناش واش غرض الشعوذة واش غرض آخر.